السلام عليكم، جبنا لكم فيديو جديد. دابا نعاودو ديك المصيبة. شنو المصيبه؟ إيه. حنا غنجربوا. قال ادم هاد المصيبة ما نعرف. اول حاجة غنبداو بها هي هذه اللي ندوقوها. دوقها ادم فينا الاول. هذه ادم ما عجباتوش صراحه، زعيقه. زعيقة والله لا عندك الحق. دابا غنجربوا هادو. وحة العدس هذه فيها الريحة في هاد العرق، ما نقدر نشربها. هذا فيه دابا فحال كولاكا مزيون. هانتوما تلك. باش ندوق بلاتي، فيها طيبة في هاد العرق تمو. هذا غندوقو هادي كتساهي الصراحة. قرتي لي يدي. دوقتينا الاول. واش واه واه. فيها الطيبة ديال الشكل الحلوة. فيها الطيبة دفلان. والله الا شي حاجة بحال فلان. دابا غنشوفو هادي. الحمد لله مزيونه، فيها طيبة بيتزا واعرة واعرة كتحمر. دابا غنشوفو هادي. زيونه فيها الريحة. الريحة الحياة واعرة. رجعتني كنسطح. ايوا هادي الا شريتوها غترجعكم كتشطح، برك كتكذب على الناس. دوق. غنبقى نشربها نهار كامل. علاش؟ اذا كتجبتي الراحة. دابا عندنا هادو ندوقوهم. اختار ادم وحده فيهم يعني فتحوا دابا. حنا نشوفو نفتحو هادي. وشوني الباور ما تقول ناس شي واحد قدر الطاقة ما تقول ناس. هذا تشوب تشوب. نعملو هاد la sauce ديالو فوق منو كتجي. خليني ناكل الله يحفظك. la sauce حامضه. دابا نشوفو هادي ديال الدلاح. انا فتحتها ما عرفتش واش الشكلي ولا الحلوة. دوقتينا الاولي خايله. فيها الريحة تقاصع صراحة مزيونه، فيها واحد الطيبة مزيونه. مالك؟ جبتي الناس. مالك؟ جبتي الراحة. ما قلتيش فيها ريحه تقشر. باش كتحس؟ فيها ريحه تقشر وخاصها خفتني.